محدش هيكمل معاكي في حزن ولا فرح ولا مشاكل ولا حكاوي. محدش هيفضل يسمعك ويواسي ويطبطب ويمعلش طول العمر. محدش هيصبر على مساعدتك بقرشين إلى الأبد. محدش هيفضل يطمن عليكي ويهتم بيكي وبولادك طول عمره. محدش هيعيط جنبك ولا يزغرطلك بالسنتين والتلاتة. اللي هيسمع مشكلتك مرتين تلاتة هيزهق منك في الرابعة ويتهرب من رغيك اللي ملوش فيه مصلحة. اللي هيساعدك أو يسقفلك هيبطل وينساكي ويركز في مستقبله، وده حقه. محدش بيعيش لحد، كله بيعيش لنفسه، إلا أمك وأبوكي لو كانوا ناس صالحين وطبيعيين. فبلاش تحلمي أحلام وردية مبالغ فيها ناحية الناس وتقعدي مستنياهم يحطوكي على راسهم ويلفوا بيكي، لأن ببساطة هم كمان عندهم دوشة ووجع دماغ زيك ويمكن أكتر منك، وكله بيعمل الواجب مرة واتنين ويجري يشوف حياته. فما تتوقعيش من الناس اللي محدش يطيقه، واعتمدي على الله يسندك ويوقفك على رجلك ويجبر بخاطرك ويساعدك. ما تستنيش طبطبة ولا جبر خاطر ولا مساعدة من حد، لأن حقيقي كله بتاع مصلحته بما فيهم انتي. ولو اتحطيتي في نفس موقف الناس هتتصرفي زيهم أو يمكن أحسن منهم شوية، وهتمشي برضه وتسيبيهم في الآخر. وده مش عيب على فكرة ولا حاجة وحشة، دي طبيعة الدنيا، إن كل واحد ينشغل بنفسه وحاله ومصلحته عشان الدنيا تمشي وتستمر. لأن لو كل واحد ساب حاله وركز في حال غيره الدنيا هتقف وتخرب. ولو كل واحد اتكل على غيره الناس هتتعلم الكسل والاتكالية وهتنام وتأنتخ والزمن هيرجع بينا لورا. فلازم نتعلم اننا نتقدم زي ما الدنيا كلها حوالينا بتتقدم، ونتعلم نعتمد على الله ونستخدم الوسائل المتاحة اللي خلقها لنا عشان نحقق بيها أمنياتنا ونطور بيها حياتنا من غير ما حد يكون له فضل علينا. واللي يقدم لنا خير شكرا نشكره، بس ما نفضلش عايشين مستنيين اللي هيديهولنا. ولو منعه ما نقومش عليه الحرب وكأنه فرض عليه يطلعها من بقه ويديها لنا. احنا نشكره جدا ونحطه على جنب بقى ونستعين بالله ونرفع راسنا ولا نعتمد إلا على الله. اللهم لا تكلنا إلا إليك وأعنا ولا تعن علينا.